سمعنا مؤخرا عن تطبيقات ممكن نحطها على الموبايل تتيح لينا التحكم في بعض الأجهزة اللي عندك في البيت، أو يوصل ليك على التليفون تنبيه إن في جهاز عندك في البيت ابتدى يبوظ أو محتاج صيانة بسيطة قبل المشكلة طبعا ما تكبر وتخسر الجهاز كله. وده حل من حلول كتيرة بيقدمها لنا مجال IoT أو إنترنت الأشياء، بأنه بيوصل الأجهزة الكتيرة ببعضها عن طريق الإنترنت، وفي الآخر أنت بتقدر تتحكم فيها عن بعد من خلال قرايتك للبيانات اللي جات لك على الجهاز التليفون بتاعك، وتقدر تاخد القرار السليم اللي هيوفر في وقتك وفلوسك ويوفر لك في إنك تعمل صيانة للأجهزة اللي عندك دي في البيت. عدد ال IoT devices دي بتزيد بشكل كبير، متوقع إنها توصل في 2025 ل 25 مليار IoT device. طبعا الاهتمام بالتكنولوجيا دي بقى كبير حوالين العالم في أماكن كتيرة، في مؤسسات كتيرة وشركات كتيرة، وده بيفتح سوق ضخم للشركات دي إنها تشارك في المجال ده، وبناء عليه يبقى في وظائف كتيرة في المجال في IoT دي. متوقع إن الوظائف دي عددها يوصل ل 125 مليون وظيفة في 2025. أنا باسم بشرى، الCEO بتاع شركة سبايم سينس لابس، والفيديو ده مقدمة بسيطة عن وظائف مجال إنترنت الأشياء والمسؤوليات والمهارات المختلفة المطلوبة لكل وظيفة منهم، والشركات اللي بتقدم خدماتها في المجال ده، وبعض من المصادر اللي برشحها ليك كبداية ليك في المجال ده. تطبيقات IoT مش بس في المنازل الذكية زي ما ذكرنا، لكن هي كمان في مجالات الحياة المختلفة، وتطبيقات في مجالات كتيرة. في قطاع الزراعة بإضافة منظومة IoT بنقدر نضمن جودة المنتج الزراعي وتوفير المية. وفي مؤسسات الصناعية بنستخدم الاندستريال IoT أو اندستري 4.0 علشان نتابع عملية الإنتاج ونتحكم فيها بما يضمن جودة المنتج والتحكم في مواصفاته وتعديلها في أي وقت، وزيادة كفاءة العملية الإنتاجية في نفس الوقت. في الصحة بقى بنحط تطبيقات IoT علشان نراقب الحالة الصحية لمرضى السكر أو الضغط أو القلب، وطبعا ده بيكون خارج المستشفى في أماكن إقامتهم وفي أثناء تأديتهم لعملهم. أما في الألعاب فالIoT بتخليك تقدر تلعب لعبة مع مجموعة متفرقة من الناس اللي بيلعبوا معاك باستخدام الجيم كونسولز اللي بيكون فيها سنسورز مختلفة زي اكس بوكس كينكت وزي وي موشن بلس. أخيرا بقى في إدارة المدن الذكية في أمثلة كتيرة. هنلاقي في منظومة بتاعة إدارة الشوارع اللي في المدينة، وطبعا هنا الهدف منها توفير الطاقة الكهربية وكفاءة عملية الإنارة. في منظومة تنظيم إشارات المرور وإدارتها، إدارة أماكن الانتظار وصيانة العملية بتاعة الباركينج سيستمز اللي موجودة فيها. وفي منظومة وسائل النقل الجماعي وإدارة المنظومة دي ومتابعة مكانات الوقود اللي بتدي وقود للعربيات والترانسبورتيشن سيستمز، منظومة جمع المخلفات، ومنظومة ري الحدائق في المدينة. وطبعا في منظومة السمارت ميترز اللي هي بنسميها العدادات الذكية، ودي هدفها متابعة استهلاك المية والكهرباء والغاز في المنازل عند الأفراد، وفي نفس الوقت ضمان ان الحكاية دي بتحصل بصفة مستمرة دورية بشكل منظم. تنفيذ تطبيقات IoT والأجهزة المطلوبة والشبكة اللي هنستخدمها عشان ننقل معلومات عليها، وده بيتم ازاي؟ بيتم من خلال 7 مكونات IoT value chain. السلسلة بتاعت IoT value chain دي بتطبق في يوز كيسز مختلفة، والمكونات بتاعتها دايما بتتناسب مع التطبيق ومكان استخدام التطبيق. الفاليو تشين دي بشكل مختصر بتتكون من الأجهزة بتاعة IoT وشبكات التواصل اللي هنبعت عليها الداتا والIoT بلاتفورم وتطبيق للتحكم في الأجهزة دي running on top of IoT بلاتفورم. كل شركة متخصصة في حاجة من المكونات دي بنسميها فيندور. الشركات اللي بتصمم وتصنع الأجهزة بتاعة IoT devices زي ليبيليوم ويوروتك وتيلت وسيمبل هاردوير وSSTM. وشركات بتصنع أجهزة شبكات التواصل اللاسلكية زي سيمتك، زي كيرلينك، زي سيجفوكس، زي لاكونا. وفي شركات هي اللي بتصمم IoT solution للعميل، وطبعا ده عشان يحل مشكلة معينة بيختار أجهزة معينة وتكنولوجيا لاسلكية معينة وبلاتفورم من الفيندورز المختلفين اللي متخصصين في المجالات دي علشان الحل يناسب المكان والأهداف
والتكلفة اللي العميل حاططها للسولوشن ده. الشركات المحلية اللي بتشتغل في المجال ده سبايم سينس لابس وSSTM ألفا إلكترونيكس ونايوتك. الشركات الأجنبية أورنج، سيجفوكس، كيرلينك، بوش، PTC. طبعا دي الشركات المتميزة المشهورة في المجال ده، لكن في غيرهم كتير جدا. IoT Solution Companies فيها جوب بروفايلز كتيرة، على الأقل 8 هنعرضهم سريعا، وإنما هنركز على 3 منهم يعتبروا الأهم في تنفيذ IoT Solution. أول وظيفة هي وظيفة البيزنس ديفلوبمنت، وده الشخص اللي بيتعرف على العميل ويوضح للكاستمر إنه محتاج IoT Solution، محتاجه في إيه، وبيشوف الأماكن اللي عندها نيدز للتطبيقات بتاعة IoT في المشاريع المختلفة اللي هم بيشتغلوا فيها، ويوصلهم بشركته علشان ينفذوا التطبيقات دي. بعد كده يبدأ دور الأكاونت مانجر والتكنيكال بري سيلز، ودول بيقعدوا مع الكاستمر علشان يعرضوا له شوية تفاصيل مبدئية عن كيفية التنفيذ والتكاليف هتكون قد إيه تقريبا، ووقت تسليم السولوشن ده، طبعا بالاتفاق مع البروجكت مانجر اللي هيقوم بوضع الخطة الزمنية للتسليم والتنفيذ. والبروجكت مانجر بيوزع الشغل على الريسورسز اللي عنده ازاي. بعد كده بيجي دور الجوب بروفايلز اللي هنتكلم عليها، 3 الأساسيين زي ما قلنا عنهم. أول واحد هو IoT Solution Architect، وده وظيفته محورية جدا لأنه بيحتاج يفهم طبيعة ومجال عمل الكاستمر ده ومتطلباته إيه في السولوشن وتفاصيل المشكلة اللي الكاستمر عايز يحلها، وبيفهم ده من زمايله اللي قبله التكنيكال بري سيلز والأكاونت مانجر، وبيفهم ده كمان بالأكتر من الكاستمر نفسه. عشان كده مهم يكون عنده مهارات التواصل تكون عالية جدا. وبعدين يبدأ السولوشن اركتكت في وضع التصميم العام لمنظومة الحل والعلاقات التفصيلية اللي بين كل جزء من أجزاء المنظومة، من أول IoT devices، الوايرلس تكنولوجيز، الجيت ويز، الكارير نتوركس، والابليكيشن انيبلمنت بلاتفورم اللي عادة بيكون راننج في الكلاود، وفوقيه IoT ابليكيشن، وفي النهاية في الديفايس مانجمنت سولوشن. طبعا السولوشن اركتكت بيراعي في تصميمه للنظام انه يكون نظام مرن ويسمح بالتطور والنمو المستمر اثناء استخدام IoT ابليكيشن. وبعدين يعمل سولوشن دوكيومنت اللي بيحط فيها كل الحاجات دي عشان تكون ريفرنس للناس التانية الكتيرة اللي هتشتغل في المشروع، وده بيتطلب منه رايتنج سكيلز في كتابة الدوكيومنت. التكنيكال سكيلز اللي بيحتاجها السولوشن اركتكت لازم تكون عالية في بعض الحاجات، زي IoT protocols، IoT application enablement platform، wireless communication technologies، structured data أو زي ما بنسميها SQL، non-structured data engines زي مونجو وريدس. والمهارات اللي ممكن يكتفي بيها كبيزك سكيلز لأنه بيحتاج يكون فاهمها لكن بيتعامل معها قليل: programming HTML5، الجافا سكريبت، Node.js programming، اللينكس اوبريتنج سيستم. الشخص اللي بيقوم بعمل الابليكيشن ديفلوبمنت هو IoT applications developer، وده بيشتغل على الابليكيشن enablement platform، طبعا طبقا للتصميم اللي حطه IoT Solution Architect واللي بدوره بيحقق متطلبات العميل في الابليكيشن. الابليكيشن enablement platform هي منصة اللي بتمكنك انك تعمل IoT application باستخدام مجموعة من العناصر الجاهزة، وده بيتطلب من الابليكيشن ديفلوبر انه يكتب بعض اجزاء الكود بنفسه علشان يستفيد بالابليكيشن انيبلمنت بلاتفورم وامكانياته. عشان كده بيحتاج يكون عارف بشكل متقدم ومستوى متقدم الجافا سكريبت، SQL، HTML5، CSS ونود جي اس بروجرامينج، وبيعرف يتعامل مع اشهر الابليكيشن انيبلمنت بلاتفورمز زي ThingWorks، Master of Things، ThingsBoard. كمان مهم يكون عنده مهارات التخيل وتصميم واجهة التطبيق أو GUI من حيث سهولة الاستخدام والشكل الجيد، ويكون عارف لحد مستوى الأساسيات IoT Value Chain بما فيها من IoT Protocols، Wireless Technologies، وفكرة كويسة عن اللينكس Operating System. وظيفة IoT System Engineer أو زي ما بنسميه IoT Service Engineer، وأحيانا بنسميه IoT System Integration Engineer، ده بيكون الشخص المسؤول عن السيت اب والكونفيجريشن لكل عناصر المنظومه بما فيها الابلكيشن اللي عمله الابلكيشن ديفلوبر. IoT سيستم انتجريتور في شغله بيحتاج مواقع مختلفه يجيب منها معلومات مختلفه. اذا احتاج معلومات عن لورا هيروح لسنتر.com، اذا احتاج معلومات عن سنسد ديفايس
هيروح لsense.io أو build.sigfox.com. أما إذا احتاج معلومات عن LoRaWAN جيت ويز والكفرج بتاعتها فهيروح lthingsnetwork.org. إذا احتاج معلومات عن ديفايس زي الIoTech هيروح لIoTech Innovate فيسبوك بيج. نفس الشخص ده هو المسؤول عن متابعة مكونات النظام وإنها بتشتغل كويس، وبيقدم الفيرست لاين سبورت سيرفيس، وبنقول عليه هو الطرف الأول في عملية الدعم الفني. ساعات الدعم الفني ده بنحتاج نخصص له شخص معين يكون مسؤول عن عميل معين أو مجموعة من العملاء، وفي الحالة دي بنسميه التكنيكال سبورت. طبعا لازم يكون على دراية جيدة جدا باللينكس اوبريتنج سيستم اللي معظم شغله بيكون عليه، وعنده نتورك ترابل شوتنج سكيلز، وكمان يكون عارف الاي او تي ابلكيشن بروتوكولز خاصة الام كيو تي تي، وطبعا عارف الاي او تي ابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم والوايرلس تكنولوجيز، وعنده دراية بأساسيات ال HTML5 الجافا سكريبت النود جي اس والاس كيو ال. بالنسبة بقى للسوفت سكيلز اللي لازم تكون عنده، لازم يكون عنده مهارات الاستماع والنقاش عن بعد خاصة من خلال التليفون والتشات، لأنه هيكون دايم الاتصال بالآخرين المنفذين للأجزاء المختلفة من المنظومة عشان يقدر يقدم عملية الدعم الفني. بروفايل اي تي سولوشن اركتكت والاي تي سيرفيس انجينير يفضل يكون جاي من خلفية هندسية زي الكمبيوتر انجينيرنج، الكوميونيكيشن انجينيرنج، والاوتوماتيك كنترول انجينيرنج او الكمبيوتر ساينس. اما في بروفايل الابلكيشن ديفلوبر فمش محتاج خلفية معينة، المهم يكون شاطر في البروجرامينج. في بعض المصادر اللي بنرشحها ليك كبداية في المجال ممكن تبدأ بمسار انترنت الأشياء على منصة مهارة تك، والمسار ده مكون من كورسين وفيهم شهادة لإتمام المسار. كمان في سيرتيفيكت مقدمة من أكاديمية شركة PTC واللي بتتميز بتخصصها في تطبيقات انترنت الأشياء داخل المصانع اللي بنسميها الاندستريال IoT. من الكتب اللي برشحها لك في المجال ده كتاب An Introduction to IoT، كتاب Internet of Things for Architects، كتاب IoT and Edge Computing for Architects، كتاب IoT Fundamentals اللي بيتكلم عن النتورك تكنولوجيز والنتورك بروتوكولز واليوز كيسز المختلفة، وأخيرا في كتاب متخصص في اليو اي واليو اكس ديزاين فور انترنت اوف ثينجز. كمان تقدر تشوف وتجرب بنفسك مكونات منظومة الاي او تي كلها بشكل عملي في معامل ايجيبت اي او تي لاب في فروع اي تي اي المختلفة في المحافظات. علشان تفضل دايما ابديتد ومعلوماتك اب تو ديت بنرشح لك iotforall.com، Internet of Things World ودي لينكد ان جروب، Internet of Things لينكد ان جروب.